السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده انا هعمل معاكم فطيره مشلتته. انا معايا هنا المقادير: كيلو دقيق وعليهم معلقه صغيره ملح، وعندي معلقتين سكر واحطهم برضه عليهم واقلبهم مع بعض، وهعجن بميه. هو الفطير ملوش مقادير يعني في الميه ولا الحاجات دي، حسب ما بياخد الميه بتاعته بتحطش. ابتدي احط بقى الميه وابتدي اعجن. اهي ميه اهي، بسم الله. وابتدي اعجن والم العجينه وهوريها لكم. انا هنا عجنتها ولميتها اهي، حلو اهي. عجنتها على قد ما قدرت. وعندي هنا الصواني اهي، هدهنها زيت وهقطع واكور على قد الفطيره، ومعايا كمان الاكياس اهي اللي انا هغطي بيها الفطيره واسيبها تستريح. هقطع واوريها لكم. انا هنا كورتهم، دهنت الصينيه زيت وكورتهم ودهنتهم. وانا بقطعهم برضو كنت بدهن ايديا كده واروح لماهم وحطاهم على الصينيه عشان يتلموا معايا بسهوله. وبعدين حطيت على الوش كمان زيت، اديتهم مسحه زيت. عملت هنا للصينيه الكبيره 6 وحدات، دول كبار عن دول اهو، دول صغيرين شويه لصينيه اصغر. وهحطهم بقى ايه، اغطيهم بالكيس وهسيبهم يرتاحوا نص ساعه ساعه حسب ما هسيبهم يعني، واشوف اللي ورايا الاول وبعدين ارجع لهم تاني. انا هنا حطيتهم اهو في الشنط وغطيتهم عشان ما ينشفوش، وكمان الزيت اللي انا حاطاه فوق الوش ده ما يخليهمش يلزقوا في الشنطه لما اجي اشيلها، يبقوا سهلين. هبتدي بقى اخد الفطيره افرده. انا عندي هنا سمنه على زيت، انا مش مسخناهم ولا اي حاجه، مش هو بجيب حراره الجو يعني عشان الجو ده شويه. وعندي هنا اهو الفطيره اهو، ارتاح اهو، تحت خالص بقى لها يجي ساعه وربع كده تقريبا. هناخد حته حته وهبتدي ايه افردها. واحط الاول هنا ماده دهنيه كده هنا كده، وابتدي اخدها وافردها اهي، بسم الله. هتفرد معاكي على طول ونرققها. انا بحط واحده جوه واحده، يعني مش بفرد انا فطيره كبيره قوي كده وبتاع، لا انا باخد واحده جوه واحده لان كمان المكان مش مساعد. افردها كده وابتدي اعمل برضه بالايديا كده بالزيت والسمنه اهو. بس بتتفرد اهي معانا، ناخد من جوه كده على بره المنظر ده كده اهو، اقطعها خالص وابتدي المها واحط واحده جوه واحده. والصينيه عندي انا دهنها برضو بالسمنه والزيت، وارصص فيها واحده جوه واحده لغايه ما تتكون عندي العجينه الكبيره. اسيبها تستريح وبعدين افردها اهو. بصوا اهي بقت رقيقه خالص اهي. ناخد الحروف كلها كده برضو بنفس الشكل ده كده اهو. وابتدي اطبقها واوريها لكم اهي. حطيت جزء على جزء، واحط برضو كده السمنه والزيت، وابتدي اجيب كده، معلش عشان انا ماسكه التليفون بس فمش مالكه اهو. وبعدين احط التانية عليها برضو مدهونه بالسمنه والزيت، وبعدين اكورها ببعضها كده اهي. دي تدينا كده رقات، اكورها كده ببعضها اهي واحطها في الصينيه. وكل ما اعمل واحده احط دي فيها واوريها لكم برضو اهي. انا فردت التانية كده، ودي اللي انا لفيتها وعملتها كوره كده، هحطها في النص وابتدي برضو اقفل عليها العجينه بسم الله نفس الطريقه برضو كده اهي. وادهن تاني كده، وادهن الناحيه التانية، اقفل الناحيه التانية كمان عليها كده بالشكل ده وافردها كده
وابتدي احط برضو دي على دي كده. بص الهوا اه بالشكل ده، وابتدي برضو اكورها واركنها في الصينيه لغايه ما اخلص الست وحدات اللي انا عاملاهم بالشكل ده. هكمل واوريكم في الاخر. دي اخر واحده الكبيره اللي انا عاملاها. انا عامله 5 صغيرين وواحده كبيره، يعني 5 اصغر من دي شويه، فانا حطيتهم كلهم هم ال5 اللي انا عملتهم داخل بعض، وبعدين هغطيهم بالكبيره برضو نفس الحكايه، وبعدين اركنهم بقى في الصينيه ترتاح، وبعد كده افردها. لميتها كلها ببعضها اهي وسبتها في الصينيه تستريح، وهغطيها الشنطه كده تاخد لها شويه، وبعدين افردها في الصينيه. افرديها حسب السمك اللي انت عايزاه، عايزاها سميكه قوي، عايزاها رفيعه شويه، عايزاها وسط، حسب ما انت عايزه. دي بقى الفطيره التانية الصغيره. انا عندي هنا شويه شاورما اهم صغيرين، انا هحشيهم بيها. انا اول رقه دي انا هعملها وهحط فيها الحشوه، وهركنها برضو مكوره كده على جنب، وهحط برضو واحده جوه واحده لغايه ما اوصل لاخر واحده، عشان خاطر ايه ما تتقطعش مني، تبقى هي جوه الفطير بالشكل ده كده. افردها بس شويه كمان اهي. بسم الله. دول شويه شاورما كانوا فايضين عندي، فهحطهم انا بقى في الفطيره كده واستغلهم في الفطيره بس. وهقفل عليهم برضو كده من هنا ومن هنا بالشكل ده، واخليها هي بقى ايه فطيره جوه فطيره زي ما عملت في الفطيره الكبيره اهي. برضه احط عليها السمنه بتاعتها بالشكل ده كده اهو، وادخلهم بقى جوه بعض. دي هتبقى من جوه خالص عشان ما تتقطعش مني الفطيره من بره. انا فردت التانية اهي، وخدت القرصه دي اللي كان فيها الفراخ، وهحطها بقى كده وابتدي اشتغل عليها عادي خالص زي الفطيره الاولانيه بالظبط. اقفل عليها كده، وبرضو ادهن كده الناحيه دي تبقى مدهونه، احطها على دي كده واشتغل فيها عادي خالص. اضمها كده اهي، واجيب الناحيه التانية كده لغايه اما اخلص كل الكور بتاعتها، وادهنها كده برضو واركنها في الصينيه. دي الفطيره التانية اللي هي فيها الحشوه، انا قفلتها كلها واديتها في الوش برضو كده السمنه على زيت، وابتدي اغطيها برضو تستريح، وشغلت الفرن قبل ما يسخن تكون هي ارتاحت عشان تتفرد معايا بسهوله. الفطيره اهو بعد ما طلعته من الفرن وسويته الطريقه دي اللي هي بالشاورما طريه خالص اهي، والتانية دي الساده. نشوف الساده دي هنعمل فيها ايه دلوقتي، اقطعها واوريها لكم.